السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وكامل بصحة جيدة. كما عودناكم ديما نجيب لكم جديد. اليوم جبنا لكم عرض بيع محل تجاري في العلمة ولاية سطيف. هذا المحل جاي في حي التساهمي، حي 60 مسكن تساهمي و60 محل تجاري منين فندق الريف. شوفوا تبعوا معايا نعت لكم المحل هذا وين جاي ومن بعد نهضروا في باقي التفاصيل. اول حاجة كي تعودوا جايين من سطيف مثلا تدخلوا للعلمه لهذا ال rond-point، هذه محور الدوران هذا تاع فندق الريف، المدخل تاع العلمه هاو هذا اللي مقابلني فندق الريف. ديروا المحور الدوران والدور، رانا هنا برك يعني توال المدرسة العليا للاساتذه، هذه بين قوسين جامعه العلمه. هذا المحل هذا راهو مقابل الجامعة بالضبط. هنا منين ال château d'eau هذا تدخلوا هنا كاين هذه ال quartier هذا كامل محلات اللي مقابلين الجامعة. هذا l'avantage تاع المحل هذا انه جاي مقابل الجامعة، يعني محل تجاري بامتياز. الموقع تاعو ممتاز، يعني تاع خدمة تاع الصح، عقد رسمي، دفتر عقاري، الوثائق تاعو صافيين. هذا هو المحل، جاي بين قريب القهوة المقهى، عيطوا لها قهوة الطوبة هكذا يقولوا لها، المهم قهوة الطوبة ها هي في القرنية، ومنا القهوة تاع سفارينو على ما أظن. المهم جاية سوا القهوة، هاي القهوة هذه هي مقهى سفارينو. هذا المحل توالها. المحل هذا المساحة تاعو الإجمالية في 27.98 متر مربع، 27.98 متر مربع. ها هي المدرسة العليا، قلت لكم مقابل الجامعة بالضبط، يعني محل تجاري بامتياز، مخدوم نظيف. شوفوا ما شاء الله، فيه كهرباء، ماء، غاز، انترنت، كلش متوفر. بلاصة تاع حركة مع double voie كبير تاع خدمة، يعني ما شاء الله. شوفوا الله يبارك، يعني حاجة نظيفة، حاجة مليحة، موقع تاعو ممتاز. هذا هنايا المودم تاع الانترنت، كاين هنا عندك تواليت اعزكم الله، يعني صالح لممارسة اي نشاط. عندك اي خدمة، حاب تخدم اي خدمة هنا في شارع دبي في الجهة اللي مقابلة المدرسة العليا، مرحبا بك. بالنسبة للسومة ساموه فيه سومة جديدة، يعني ما عندهاش بزاف مالا، عطاوه 1,600,000,000 وما باعش، عطاوه 1,600,000,000 وما باعش. يعني نتوما واش هي زيدو سومو، زيدو تومو والله نشوفو مع مولاه يعطينا الثمن مباشرة. دوك انا راح نخلي لكم ارقام الهاتف في اسفل الشاشة باش اللي عنده اي سؤال ولا استفسار ولا يحب يزيد يسوم يعيط لنا في الهاتف. والله مرحبا بكم عندنا في المكتب تاعنا اللي جاي مقابل وكالة اريدو، الطابق الثاني.